ريف حلب الغربي بلدة خان العسل، اشتباكات بين أبطال الجيش السوري الحر وعصابات الأسد المتواجد في البلدة منذ 5 أيام إلى الآن. الله أكبر. قولوا قولوا مفكرين الشعب بالبيت، قولوا مفكرين الشعب بالبيت عند.